هذا وش أنا؟ الحين يا بابا أنا بعلمك الحروف الإنجليزية والأرقام الإنجليزية. يا نشبتين أنا يلا أفهم العربي ما عاد الإنجليزي. الحين نبدأ خلك معي. ها A B B B C C D D E E F F G G H إيش لا H هش H اتش E H. اتش. ها الحين نبدأ بالأرقام. يلا ها 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 إيه 8 هش لا 8 هش لا 8 أي 9 ها 9 9 قولها زين 9 9 10 سن لا